اليوم باش نحضروا فروماج بلون في الدار بنين وساهل ماهل ما يطلبش وقت بانغريديون واحده. نعطيكم استوس محليها وطلعت ناجحه معايا على الاخر. تابعوني. اخذيت ايدرا البن حطيته في كونجيلاتور يجمد ليله كامله، ومن بعد خرجته نحيته من الخطا نتاعو وحطيته يتسقطر هكا في الصفيه ليله كامله. والغدوه شوفوا كيفاش صباح لي اللوطه كله قعد لي ماء. انا هنيا زدتوا شويه ملح ومعدنوس، سينو تنجموا تاكلوا هكا. شوفوا كيفاش هكا تكستور كيفاش خرجت، بالحق حاجه ياسر محليها وبنينه. نصحكم باش تجربوها وما تنساوش تعملوا لي لايك ومتابعه. باي باي.